شاعر مختلف جدا وجميل جدا، كالخروج عن النص بلمسة إبداع. أنا وأنتم والشاعر من منتدى خواطر ابن النجف، الشاعر محمد علاء، حيوه بالتصفيق الحار. كل انسان بالدنيا اكو شعور او تساؤل بداخله، فاحنا كشعراء نحاول نطرح هذا الشعور او التساؤل. انا بظلمه وعثر صوتي وبقى بس الدمع يلمع. أنا بظلمة وعثر صوتي وبقى بس الدمع يلمع، واللي بقلبي بقى بقلبي على باب الشفة ما يطلع. أنا بظلمة وعثر صوتي وبقى بس الدمع يلمع، واللي بقلبي بقى بقلبي على باب الشفة ما يطلع. يسد اذنه اللي قعد يمي رغم ما حاكي بس يسمع. أمن بيش وانا كل ما قدم الذاكرة ترجع، وميل الساعة كل ساعة بحضن يطمع. أميز شلون ركض الناس سوق وبيصريخ ونار، وبيركض الراد يبوق واللي يفزع. أميز شلون ركض الناس سوق وبيصريخ ونار، وبيركض الراد يبوق واللي يفزع. هو اللي ياكل بروحه ولا يشبع. أمس بالليل أميز شلون ركض الناس سوق وبيصريخ ونار، وبيركض الراد يبوق واللي يفزع. هو اللي ياكل بروحه ولا يشبع. أمس بالليل فزت عين مرعوبة، ومن قد البكي تغيرت موش الناس وجوههم خادمة قلوبة. وأكثر شي يعيشني قلق نفسي آخر ليلة وأسلوبه. أنا الشقق بعمره أحب ثوبه، عرفت الفرقة تجمعنا. الرسايل مو بخط ايده، بخط الدزها مكتوبة. ومن قد المشي بدربه بيوت الناس محسوبة. طحت من عيني بس من قلبي ما طايح، وحكيك كان ما مفهوم، يا هو يفسر ايش يحكي مني يدردم الرايح. اللي يسأل عن دمع عيني نفسه سأل عن عطرك لين فايح. الهدوء البيه كان شقد تساؤل بيه، مثل ذاك الهدوء الما ورا الصايح. أنا الكل شبيه وكل شي ما عنده، أنا عيوني دفتر ذكرياته وياه وهو عيونه مسودة. كل ما حاولت أغفى وسد عيني أذكر بابه من سده، الكان قبالي هسه ببالي يتعدى. كل ما أقعد لوحدي ألقى إنسان ما أعرفه، كل ما أقعد لوحدي ألقى إنسان ما أعرفه، ينبهنا على السويتهن كل يوم ويفتح قلبه لما أغفل الغرفة. حتى المو غلط حسيت بيه مكروه، من شفته يدقق لما يوصفه. هنا تفكيري ما يوقف، مثل خيالي اللي يركضون بس الحايط يوقفه. هنا كل ما أقعد لوحدي ألقى إنسان ما أعرفه، ينبهنا على السويتهن كل يوم ويفتح قلبه لما أغفل الغرفة. حتى المو غلط حسيت بيه مكروه، من شفته يدقق لما يوصفه. هنا تفكيري ما يوقف، مثل خيال اللي يركضون بس الحائط يوقفه. وبال شلون اللي يصلون على المقتول ما يصفى. هنا تفكيري ما يوقف، مثل خيالي اللي يركضون بس الحائط يوقفه. وبال شلون اللي يصلون على المقتول ما يصفى. واللي يا دوب اظل نادم، الفرق ما بين شكله وقلبه ما ينقاس، الفرق بيناتهم صادم. لأن سواية الله بالشكل محبوب، أنا مكروه من قلبي لأن سواية الوادم. وكل ما صار مو من عندي تطلع هاي، من اللي يشتغل خادم. أخذ حصة التعب مني، ومثل خطار طب للبيت وأم على الأكل يومية تعزمني. أخذ حصة التعب مني، ومثل خطار طب للبيت وأم على الأكل يومية تعزمني. ياهو اللي يطب حاجوز وأنا أفكاره تخنقني. النسمة الما تحرك رماد أحسن بيها تدفعني. النسمة الما تحرك رماد أحسن بيها تدفعني. أنا تعبان من يمته، أنا اللي خلص دموعه قبل ما تبدي سالفته. وما متأثر بأي حدث صار وياي، أنا تعبان من يمته، أنا اللي خلص دموعه قبل ما تبدي سالفته. ما متأثر بأي حدث صار وياي، من الخوف بس الموت ما عشته. اللي يطيح بعين عكس الجاي منه يطيح، بس الطاح بيها ورجع بس انت. اللي يطيح بعينه عكس الجاي منها يطيح، بس الطاح بيها ورجع بس انت. يم سوق الحكي كنت تشتري اللي يحجون، يم سوق الحكي كنت تشتري اللي يحجون، وكنت ما بيع بس سكته. أما ختاما غزل يقول: ضحكت وطلعت بالخدود الكسرة، مثل الخضار اللي يطلع من الشجرة. ضحكت وطلعت بالخدود الكسرة، مثل الخضار اللي يطلع من الشجرة. ومن التقيت وعيني ظلت بالقاع، وحسيت حتى القاع هم متوترة. كل لون راح تمله بس تبقى وياه، بس ما شفت واحد يمل السمرة. سلامتكم.